الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 7 أغسطس. لا تبدو التحركات الروسية مجرد تقدم في بلدة أو قرية جديدة، بل قد تكون جزءا من ضغط متزامن على عدة محاور في وقت واحد. فخلال الساعات الماضية تمكنت الوحدات الروسية من السيطرة على إحدى البلدات في جبهة دوبروبيليا. كذلك فرضت سيطرتها على إحدى القرى في جبهة زابوروجي، بالتزامن مع عمليات ضغط وتقدم مستمر في جبهة دروشكيفكا، وأيضا مع عمليات تقدم متزامنة في جبهات خاركيف وفولشانسك. لكن هل هذه مكاسب تكتيكية متفرقة، أم أننا أمام محاولة لزيادة الضغط على الجبهة الأوكرانية من عدة اتجاهات في وقت واحد؟ ولماذا نشهد تقدما روسيا متزامنا في دوبروبيليا وزابوروجي ودروشكيفكا وخاركيف؟ وهل يرتبط ذلك بالاعتماد المكثف على القنابل الانزلاقية والتمهيد الجوي الذي شهدناه خلال الأسابيع الماضية؟ لقد نشرت فيديو خاص حول القنابل الانزلاقية بالأمس، موجود بعد الفيديو المسائي، التقرير المسائي. يمكنكم الدخول لمشاهدته والاستفادة من المعلومات بداخله. ستعطيكم فكرة أوضح في هذه الحرب. وهل تهدف هذه التحركات إلى تحقيق اختراقات كبيرة، أم إلى استنزاف الاحتياطيات الأوكرانية وإجبار أوكرانيا على توزيع قواتها على عدد أكبر من الجبهات؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو. في جبهة دوبروبيليا في مقاطعة دونيتسك، الوحدات الروسية تمكنت من فرض السيطرة على بلدة تشيرنييفكا. الجيش الروسي تمكن من السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون، حيث تمتد كامل هذه البلدة على طول الشارع الموجود هنا. عملية التقدم كانت بعمق أكثر من كيلومترين، والعرض كان بأكثر من 890 مترا. الوحدات الروسية تحركت على طول المنطقة بالتزامن مع عمليات ضغط باتجاه كراسنويارسكي لإشغال الوحدات الأوكرانية في الدفاع في هذه المنطقة من الجهة الشرقية وكذلك من الجهة الغربية، حيث تتحرك الوحدات الروسية بشكل مكثف. العمليات لم تؤدي فقط إلى سيطرة الوحدات الروسية هنا، بل دفعت على ما يبدو بعض الوحدات الأوكرانية إلى الخروج من المنطقة الموجودة هنا وإعادة التموضع في محاولة للاستعداد للمرحلة التالية من الهجوم الروسي، حيث كما تلاحظون بات الهجوم الروسي يمتد على كامل هذه المنطقة، على كامل هذه الجبهة هنا وهذه الجبهة الموجودة هنا. والوحدات الأوكرانية الموجودة في ماتيشيفي وضعها لا يحسد عليه نتيجة هذه الضغوطات. ولكن فيما يتعلق بالعمليات في محيط دوبروبيليا، لا تزال الوحدات الأوكرانية تنجح في التصدي للهجمات الروسية. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى في المنطقة، ففي اتجاهات سيريف كان نشهد حملات وعمليات للوحدات الروسية للتقدم والضغط أكثر في كامل هذه المنطقة، إلا أنها حتى اللحظة لم تسفر عن أي تقدم. أما فيما يتعلق بالعمليات في مقاطعة زابوروجي، فهي على قسمين. القسم الأول في القطاع الغربي، حيث فرضت الوحدات الروسية سيطرتها على بافليفكا. التقدم الروسي كان بهذا الاتجاه من الجنوب نحو هذه القرية، وسيطروا على كامل هذه المساحة باللون الزهري. هذا التقدم كان بعمق 2.71 كيلومتر وبعرض 2.2 كيلومتر، أي نحو كيلومترين وربع. العمليات في هذه المنطقة مستمرة، والهدف التالي للوحدات الروسية هي نوفو ياكوفليفكا. ولكن يجب الإشارة إلى أمر هام للغاية. هذه المنطقة يوجد بها الكثير من القوات الأوكرانية. كانوا قد استخدموا جزءا كبيرا من القوات واستخدموا التعزيزات لشن سلسلة من الهجمات كما لاحظتم، حيث في وقت سابق وصلت السيطرة الروسية إلى كامل هذه المنطقة إن كنتم تذكرون، وسيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة. ولكن لاحقا شن الأوكران هجومهم وتقدموا واستعادوا السيطرة عليها. واليوم بدأت المبادرة بيد الوحدات الروسية في الفترة الأخيرة، باستثناء هذه المنطقة التي تزال تشهد هجمات أوكرانية. يبقى السؤال: ما الذي يخطط له الروس؟ هل يخططون للاندفاع نحو المنطقة الموجودة هنا باتجاه هنا كوميشفاغا،
أم يحاولون الضغط على يعني على خطوط الإمداد في هذا الاتجاه، أم يحاولون التقدم شمالا فقط دون أن يكون هناك أي ضغط باتجاه أوريخيف؟ دعونا نقرأ الخريطة بسرعة خلال ثوان. الجيش الروسي اليوم موجود على خط الإمداد في هذا الاتجاه نحو أوريخيف ويتحرك في هذه المنطقة. يبقى السؤال، هل يريد قطع الإمدادات أيضا في هذه المنطقة؟ هذا ما يجب معرفته. وفي نفس الوقت العمليات في اتجاه أوريخيف مستمرة، والمنطقة هنا تحولت إلى رمادية كما أشرت لكم في الفيديوهات التي نشرتها مؤخرا. لذلك نحن أمام معركة واسعة في مقاطعة زابوروجي. أما فيما يتعلق بدروشكيفكا، ففي هذه المنطقة الوحدات الروسية واصلت نشاطها وضغطها حتى تمكنت من السيطرة على المزيد داخل أوسيكوفي. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. هذه العمليات أدت إلى تقدم بعمق 830 مترا بامتداد 1.11 كيلومتر، وأيضا نشأت منطقة رمادية إضافية كما تشاهدونها داخل المنطقة السكنية. بالتزامن مع العمليات في أوسيكوفي، الجيش الروسي ينفذ هجمات باتجاه المنطقة هنا، ولكن يفصل بينهما نهر. هذا أمر يجب معرفته على طول المنطقة هنا، ولذلك يمكن فقط الدعم بالنيران من هنا إلى هنا، إلا في حال وصل الجيش الروسي إلى هذا الطريق الموجود الذي يربط البلدتين بين بعضهما البعض في هذه المساحة، أو في حال تمكنوا من إيجاد طريقة للعبور في عبور هذا النهر. العمليات أدت إلى اقتراب الوحدات الروسية من مدينة دروشكيفكا، فباتت القوات الروسية تبعد تقريبا 5.5 كيلومترات عن المدينة من هذه الجهة، وأعود أذكركم تبعد من هذه الجهة أقل من 5 كيلومترات. العمليات أيضا مستمرة في جبهة شزفيا وعلى طول المنطقة الموجودة في جبهة كراماتورسك، ولكن نحن اليوم أمام معركة كبيرة في كراماتورسك، يعني هي معركة هامة جدا، وبالتالي البعض يظن أنه يجب على أي من الطرفين أن يحرز تقدما يوميا. فالروس يحاولون جاهدين التقدم على كامل خط الاشتباك هنا، وكذلك الأوكران يحاولون تنفيذ عمليات على طول المنطقة هنا. لذلك طالما هناك حشود من الطرفين، الأمر ليس بالسهل. الطرفان يحاولون البحث عن خطط والقيام بعمليات تساعدهم في إحراز تقدم. وفيما يتعلق بالتقدمات الأخرى في جبهات خاركيف، ففي جبهة فولشانسك الوحدات الروسية تمكنت من التقدم في جبهة فيريخنا بيساريفكا. نتحدث هنا جبهة فولشانسك جرت السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث عن تقدم بعمق نحو 2.5 كيلومتر بامتداد 2.84 كيلومتر، أي أقل من 3 كيلومترات بقليل. الوحدات الروسية تحاول إحكام السيطرة على هذه المنطقة هنا ككل، والوصول مجددا إلى النهر، هذا النهر الموجود في هذا الاتجاه، حيث يحاول الجيش الروسي فرض سيطرة كاملة على طول هذا النهر الممتد إلى ما خلف بيليكولودياس في هذه المنطقة، كما هو الحال في جبهة المنطقة هنا على طول النهر، حيث تحاول الوحدات الروسية ربط مناطق سيطرتها ببعضها البعض. أما فيما يتعلق بجبهة كوزاتشا لوبان، فالوحدات الروسية تواصل عمليات الضغط وتوسيع السيطرة، وقد تمكن الروس من السيطرة على كامل هذه المنطقة على الحدود الروسية الأوكرانية. التقدم كان بعمق 1.79 كيلومترا بامتداد 4.15 كيلومتر، والعمليات لا تزال مستمرة، والضغط الروسي لا يتوقف عند هذا الحد، بل هناك محاولات للضغط نحو تكتل القرى الموجود في هذه المنطقة. لذلك لنراقب إلى أين ستصل الأمور. وفيما يتعلق بموضوع الضربات فهي لا تزال مستمرة من قبل الطرفين. أحبائي، هذا كان كل شيء. أتمنى من حضراتكم دعم القناة بمشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. أمر ثاني، لمن يريد دعم القناة بشكل مادي، هناك مجموعة على قناة اليوتيوب يمكنكم الانضمام إليها، يمكنكم ضغط زر الانضمام موجود أسفل الفيديو. أمر آخر، هناك عدة طرق للدعم موجودة في الوصف في الفيديو، يمكنكم مشاهدتها أو سؤالي في التعليقات. شكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.